الواحد يسمع صوت ربنا ازاي؟ اولا ربنا بيتكلم، ربنا مش ساكت، وربنا يحب يحكي، وقال لنا انه بيخبط على الباب ومستني اللي يسمعه ويفتح له ويحكي معاه ويتعشى معاه. ربنا بيتكلم الاول جوه قلبك، في حاجات قلبك بيقولها لك. ربنا بيتكلم في الانجيل، كل آية كلمة من ربنا. ربنا بيتكلم على لسان اللي بيحب ربنا ورجال الله بالذات. ربنا بيتكلم في المواقف اللي حواليك، في حاجات كتيرة قوي بتقول لك ربنا عاوز ايه وربنا نفسه في ايه. اذا ربنا بيتكلم، لكن احنا بنطنش واحنا مش عاوزين نركز، احنا مش عاوزين نسمعه، احنا سامعين صوت دماغنا او دماغ الناس، ودماغي بتضيعني ودماغ الناس بتضيعني، انما صوت ربنا مش هيضيعني. ربنا معكم.